السلام عليكم إخواني أخواتي، أجدد الترحاب بكم على قناتكم تلاي برمجة، القناة التعليمية التي تضمن لكم تعلم لغة البرمجة من الصفر حتى الإتقان. في هذه الحصة إن شاء الله غنكملوا مع لي كونديسيون وغنشوفوا ان نوتر موين. في الحصة اللي قبل كنا شفنا لا كونديسيون if وقلنا if in condition fait ceci else fait ceci، يعني عندنا جوج ديال الحالات، يا لا كونديسيون صحيحه يا لا كونديسيون ماشي صحيحه، دونك فغي او فو. يعني اف كنحتاجوها فاش كيكونوا عندنا جيست دو كا، ولكن الا كانوا عندنا اكثر من جوج الحالات، 4 ولا 5 ولا اكثر، هنا كنستعملوا سويتش. دونك سويتش اونتر بارونتيز لا فاريابل اللي كنتيستيو عليها اللي خدامين عليها، كنحلوا لي زاكولاد وكنديروا هنا لي فالور اللي قد تاخذهم هذيك لا فاريابل. لداخل كنديروا كيس فالور 1 2 بوين في سوسي ان تريتمون. دونك هنا في هذه الحاله كتقول له في الحاله كيس هي الحاله، في الحاله الا كانت لا فاريابل var 1 est égal à valeur 1 دير ان تريتمون. بريك ça veut dire exécuter l'ordre. Case valeur 2 يعني إلا كانت la variable var 1 est égal valeur 2 fait ceci، يعني chaque cas كنديروا فيها un traitement، chaque cas un traitement. يعني في الأولى var 1 est égal valeur 1، الثانية var 1 est égal valeur 2، الثالثة var 1 est égal valeur 3 ainsi de suite. نقدروا نديروا اللي بغينا. La dernière هي default. Default, ça veut dire que l'utilisateur ne tape pas la valeur 1, la valeur 2, la valeur 3. يعني خرج على هذا السياق هذا ديال هاد لي كال اللي عندنا هنا. ما tape pas ni valeur 1, ni valeur 2, ni valeur 3. Donc tape pas une autre valeur اللي ما دخلش عندنا هنا. Donc fait ceci عادة كتقول له nombre ولا valeur non valide ولا، يعني كتقول له ما هذا الشيء اللي طابيتي ما دخلش عندنا في السياق اللي خدامين به حنا. Donc, نشوفوا un exercice. Écrire un programme qui permet de déterminer la gravité d'un tremblement de terre selon le degré entré par l'utilisateur. Et dans l'utilisateur va taper un degré, au programme يقول له le degré de gravité ديال هذا الزلزال هذا ديال هذا الtremblement هذا. Donc il a tapé par exemple 6 يعني 6 ديال الدرجات، كتقول له لا غرافيتي ماشي بزاف، يعني ماشي دونك الي مينور ولا ني با فور. ولكن الا طابا مثلا 7 يعني راه لا فالور طالعه، يعني الي غراف باغ اكزومبل. ندوزو للبراتيك ونشوفوا هذا ليكزيرسيس هذا ونفهموه مزيان. في هذا التمرين قلنا غادي نحتاجو ان سول فاريابل اللي غادي نافيكتيو ليها لا فالور طابي بار ليوتيليزاتور، لو دوغري طابي بار ليوتيليزاتور. غنديكلاريو ان فاريابل انتي فار 1 دو تيب اونتي، غنعطيو ان ميساج ليوتيليزاتور نقولوا له print if، نقولوا له quel niveau sur l'échelle de Richter مثلا. نقولوا له عطينا لو دوغري اللي تسجل على المقياس ديال ريشتر. l'interrogation à la ligne, toujours scan F pour lire la valeur tapée par l'utilisateur, c'est le type entier, %d, l'adresse mémoire de var 1, point virgule. هنا غادي نخدموا لا كونديسيون، هنا غادي نخدموا الحالات. دونك بدنا غادي نديروا سويتش لا فاريابل اللي خدا سويتش، لا فاريابل اللي خدامين عليها اللي غادي نديروا ليها لي كونديسيون هي var 1 سويتش var 1
la syntaxe. Il faut respecter la syntaxe. Donc, on dit case 1. Et là, l'utilisateur tape pas 1. Print if. يعطينا un message. نسميه par exemple micro. يعني صغير. Point virgule. Case 2. L'utilisateur a tapé 2. Print if. Mineur, très mineur. Très mineur. C'est une brique. Après chaque cas, on dit rubrique. الحالة الثالثة case 3. Print if mineur. Brique. Quatrième cas. Case 4. Print if. يعني si l'utilisateur a tapé la valeur 4. يكون léger. Brique. Case 5. Print if moderne. Point virgule. Brique. Case 6. Si l'utilisateur a tapé 6. For. Print if. For. Case 7. Si l'utilisateur a tapé 7. Print if. Majeur. كون تردوا البال لهاد البغيك انا بعدا كنساها نديرو لا ديرنيير نديرو كيس 8 اللي كيهمنا ماشي هاد لو كونتوني اللي كيهمنا كيفاش كتكتب لا كونديسيون سويتش هذا هو اللي كيهمنا فاش كيكونوا عندنا بزاف ديال لي كا ماشي بحال اف فاش كيكونوا عندنا دوكا يعني سويتش غادي تحل لنا المشكل ديال لي كا شحال ما كان عندنا ديال لي كا دونك غادي تحلوا غادي يحلوا هذا المويان هذا سويتش دونك برينت اف امبورطون بريك قلنا الاخرى ديفولت باش كتصلح ديفولت هي سي لوتيليزاتور ما طابا ني حتى وحده في هاد لي فالور هادو ما طابا ني واحد ما طابا لا واحد لا جوج لا ثلاثه لا اربعه لا خمسه لا سته لا سبعه لا ثمانيه يعني ما طابا حتى شي وحده في هادو اللي كاينين عندنا هنا دونك هنا غنقول له برينت اف الى لوتيليزاتور ما طابا حتى شي وحده نقول له برينت اف ايرور نقول له ايرور دو سيزي ايرور دو سيزي ولكن خصني نعلمو بعدا كوم كوا بلي راه خصك طابي غير ما بين 1 و 8 دونك كاين نيفو سور ليشيل دو ريجستر نزيدو هنا اونتر بارونتيز باغ اكزومبل ولا غير اونتر هاد لي غيومي اونتر بارونتيز نخليو هاد اونتر بارونتيز ونقولوا له غير 1 8 بحال هكا دونك فوالا قلنا له عطينا لو نيفو سور ليشيل دو ريجستر دو 1 à 8 ال1 غيعطيه ميكرو
2 غيعطيه تري مينور، 3 غيعطيه مينور، 4 غيعطيه ليجي، 5 غيعطيه مودرن، 6 فور، 7 ماجور، 8 امبورطون. الا ما طابا حتى شي وحده في هادو نامبورت كيل نومبر طاباه من غير هادو غيعطيه هاد ليغور هادي ايغور دو سيزي. On va essayer d'exécuter le programme. Ah, une erreur, voilà, le point virgule maintenant c'est là. Toujours il faut mettre attention à les points virgules. Exécuter. Je ne sais pas pourquoi, mais voici ici. Bon. Donc نشوفوا علاش ما بغاش يكزيكيتا البروغرام. Default print if هنا. Voilà. Quel niveau sur l'échelle de Richter? Il a gagné le 1 micro. Il a gagné le 9 erreur de saisie. Il a gagné de 1 à 8. Donc le programme خدام مزيان. إخواني أخواتي جزيل الشكر لكم على المتابعة وعلى الوفاء. لقاؤنا يتجدد في حصة مقبلة إن شاء الله. إلى ذلكم الحين أستودعكم الله. إلى اللقاء.